Birolina var بريت أبشين. حبينا بمناسبة اليوم العالمي لمناهضة العنف ضد المرأة، حبينا نجتمع معكم. كل سنة بيكون في نشاطات خاصة عن مفهوم العنف بالمجتمع، بالدولة، بالحياة. فهذا العنف الممارس من قبل الذهنية الذكورية، وخاصة عنف ممارس بمواجهة المرأة ضد المرأة، بيتم مناقشته وبيتم ممارسة نشاطات خاصة للقضاء على العنف وإنهائه. فالعنف بمفهومه أو أشكال العنف، بالتالي يعني الظروف اللي تؤدي، العامل اللي يؤدي إلى ظهور العنف نقاشه مهم جدا. يعني شو هي أسباب هذا العنف أو شو شكل ممارسات العنف هذه. فهذا العنف ممارس من قبل أنظمة حاكمة، بالتالي العنف موجود بقمة النظام الهرمي، واللي تسبب بتأسيس هذا النظام هي الذهنية الذكورية، بمعنى أنه يعني العنف بالكامل مصدره هو الذهنية الحاكمة، الثقافة الموجودة. فلما من الصغر يعني ضمن الأسرة لما بيكون في أساليب وتمييز بتعديل الجنسين، بمعنى أنه الثقافة اللي تربى عليها البنت الصغيرة تختلف عن الثقافة اللي بيتم تربية الطفل الذكر على أساسها. فالذكورة، الرجل يعني ثقافته تختلف، أنه هو الحاكم، هو المسيطر، هو المالك، هو كل شيء بالحياة. أما المرأة، الفتاة، هي التابعة للرجل وهي الملك للرجل، بالتالي يحق للرجل أن يتصرف كما يشاء ويمارس شتى أنواع الأساليب اللي تضطهد المرأة واللي تسلبها إرادتها وفكرها، بالتالي حتى تصل إلى ممارسة العنف الجسدي والجنسي بمواجهة المرأة. لذلك فالتمييز بالتربية بين الجنسين يؤدي إلى ظهور ثقافة منتشرة بالمجتمع بأكمله، ألا وهي ثقافة العنف. لذلك بنشوف اغتصاب النساء، قتلها، الزواج القسري، إلى ما هنالك ممارسات موجودة يمارسها الرجل بمواجهة المرأة. بالتالي يعني موضوع الذهنية حقيقة هو موضوع مهم جدا. العنف اللي تمارسه تركيا عليه وعلى شعوبها في نفس تركيا، يوميا اعتقالات، قتل، اغتصاب، بتشوفوا جنازات بالشوارع تحت مسمى فاعل مجهول. بالمجتمع تزداد جرائم القتل ضد النساء. هون مثلا بنشوف مثلا بعشيرة معينة بنت انتحرت. ليش انتحرت؟ هي اسم انتحار، لكن هي فعلا انتحرت؟ شو سبب الانتحار؟ من راسها هيك يعني هيك على كيفها حبت تروح تنتحر وراحت تنتحر؟ بالتأكيد لا. في ظروف معينة من العنف تتعرض لها الفتاة في المنزل حتى تتجه نحو الانتحار، لأنه ما بتلاقي طريق الخلاص. فهذا العنف ممارس إما من قبل أخوها أو من قبل أبوها أو من قبل زوجها أو من قبل العشيرة نفسها. وفي أشكال أخرى تسمى الانتحار لكن بالأساس بيتم قتل تحت مسمى جرائم الشرف.
هنا ما بيقولوا إنه والله نحن نظفنا شرفنا. بيعملوا مسرحية بيقتلوها وكأنه البنت راح تنتحر، فجروا جرة الغاز، صار في حريق بالبيت والبنت ماتت يا حرام. بالأساس مو هي اللي عم ترتكب هاي الجريمة، مو هي اللي عم تنتحر، في جهة عم تقتلها، بالنتيجة جرة الغاز تنفجر والبنت تموت تحت مسمى جريمة الشرف يعني. وفي هاي جرائم الشرف المكشوفة المعلنة، لكن بسبب الأزمة المادية الموجودة بالأسرة رجل قتل زوجته وأطفاله كلياته وبعدين قتل نفسه انتحر. فبهيك حالات لازم نكون واعيين لهالأمور. بزمن الحروب من الطبيعي انه يكون في نقص مادي، يكون في احتياج، يكون في يعني هاي حالة طبيعية، لأنه الحياة ما عم تمشي بشكل طبيعي. في حصار سياسي واقتصادي، في دائما تهديد بالحروب. أي يوميا تركيا مثلا عم تقول بدنا نضربه، بدنا نقتله، نحن جايين ونحن جايين. فهي التهديدات لوحدها بتأثر على نفسية كثير من الناس اللي عايشين بالمنطقة. يلا كل واحد عم بيشوف بنته عبء عليها بده يتخلص منها، بعمر صغير بده يتخلص منها. ايه بتروح تتزوج سنة سنتين ما بيتفاهموا بصير في طلاق من بعد ما يجيبوا طفل. هاي صارت وضع كارثي. هذا الطفل اللي بيبقى يتيم، والطرفين اللي صار في عندهم مشاكل نفسية كثيرة، واحيانا يؤدي الى الانتحار، واحيانا يؤدي الى القتل وممارسات عنفية. لذلك يعني الزواج القاصر تحكي معه، تتواصل، يعني بيكون في وسيلة تواصل بحيث انه هو يفهم الكلمة بدون ما ترفع ايدك عليه. والمرأة كمان نفس الشيء، يعني انت خذ الموضوع على انه المرأة هي شريكة حياتك وليست زوجتك. يعني لمجرد ما تقول زوجتي صارت ملكك، لمجرد هي ما تقول زوجي صار ملكك. شركاء الحياة هو المصطلح الأصح. مع بعض انتم تبنوا الحياة، مع بعض عايشين، مع بعض تحلوا كل القضايا والمشاكل الموجودة. فلمجرد انه انتم تغيروا المصطلحات وتفكروا بيها رح تشوفوا انه هاي المصطلحات تؤدي الى حقيقة عملية وعي تؤدي الى انهاء العنف. شو مصطلح؟ شو هي الحياة التشاركية؟ اقعدوا ناقشوها. خلي يصير موضوع اساسي بيناتكم. شو هي الحياة التشاركية بين الزوجين؟ شو هي الحرية؟ شو هي المساواة؟ المصطلحات هاي لازم تناقشوها وتتعمقوا فيها. ما هو العنف مثلا؟ فلذلك ضمن هذا الإطار نتمنى لكم حياة جديدة، وتبدأوا بسلوكيات جديدة، سواء كان في إطار عملكم أو إن كان ضمن إطار الأسرة. هاي المؤسسة الأمنية خذوها قاعدة. تكونوا مسؤولين عن تصرفات أفرادكم في الأسرة، يعني أعضاء المؤسسة في الأسرة نفسها. وبالتوفيق لكم.